دي حسنة من الحسنات، إنه حتى القراية اللي قريتها في نوري، المدارس اللي قريتها في نوري دي هي مدارس قوماء الأهالي، وحتى لما انقبلوني في الثانوي العالمي المصادفات أقوم يقبلوني في مدرسة شعبية. رحل الشاعر السوداني محمد الحسن السالم حميد في حادث سير على طريق شريان الشمال صباح الثلاثاء، وكان الشاعر في طريقه من نوري بالولاية الشمالية إلى العاصمة السودانية الخرطوم للمشاركة في احتفالات عيد الأم وتدشين ديوان بحر المودة للشاعر السير عثمان الطيب. وعرف الشاعر حميد بقصائده التي طوع من خلالها العامية السودانية خدمة لقضايا السلام والحكم وهموم البسطاء. وتغنى لشاعر حميد العديد من الفنانين، أبرزهم الراحل مصطفى سيد أحمد بجانب فناني الطنبور صديق أحمد وميرغن النجار ومحمد جبارة ومحمد النصري. ولحميد عدة دواوين، منها حجر الدغش، مجموعة نورة، الجابرية، ست الدار، مصابيح السما التامنة، طشيش. ومن أشهر قصائده نورة وأرضا سلاح وعم عبد الرحيم وعمنا الحاج وتعجبنا ويات وطن ومن حقي أغني والضو وجهجهة التساب ولبن الطيور. والشاعر محمد الحسن سالم حميد من مواليد مدينة نوري بالولاية الشمالية عام 1956، وتلقى تعليمه الأولي والأوسط بمدينة نوري والثانوي بمدرسة عبر الشعبية الثانوية، وعمل في هيئة المواني البحرية منذ عام 1978 حتى العام 1992 متنقلا ما بين الخرطوم وبورصة.